الحكاية بتبدأ على حدود مملكة كن الصينية. كان في 2 تجار معاهم مجموعة من الأطفال اليتامى ورايحين للمدينة عشان يبيعوهم كخدم، لكن فجأة الجنرال أوكي ظهر. أوكي هو قائد جيوش الملك وكان قوي جدا لدرجة إن واحد من الأطفال اليتامى اسمه شين انبهر بيه ووعد نفسه إنه لازم يبقى محارب أسطوري زيه في يوم من الأيام. بعد فترة قصيرة شين وصل المدينة واتباع كخادم لراجل صاحب مزرعة، وهنا الراجل قدم شين لهيو عشان يعلمه ازاي يشتغل. هيو طفل جدع واصبح صديق شن الوحيد، لكن المشكلة ان شن كان بيشتكي له كل يوم وبيقول ان مش هيكون خادم تاني لانه عايز يبقى محارب قوي. فهيو قال ان الطريقة الوحيدة لتحقيق الهدف ده هو احتراف فن المبارزة بالسيف. بالفعل هيو وشن اتدربوا في الغابة كل يوم وكانوا بيستخدموا الاخشاب بدلا من السيوف على امل انهم يهربوا من حياة الفقر ويبقوا محاربين عظماء. وبعد سنين طويلة الاتنين كبروا لسن المراهقة واصبحوا ماهرين جدا، لكن وسط تدريبهم فجأة شين لاحظ ان في راجل عجوز بيراقبهم من وسط الاشجار. فهيو قال انه يمكن يكون واحد من مساعدي الملك لان ملابسه شكلها غالي. وبعد فترة قصيرة لما هيو وشين خلصوا تدريب ورجعوا البيت اتفاجئوا ان مساعد الملك بيتكلم مع صاحب المزرعة وطلب منه ياخد هيو عشان يبقى واحد من الحرس الملكي. في البداية هيو قال ان شين هو كمان قوي زيه ولازم يجي معاه، لكن مساعد الملك عرفه ان مفيش مكان غير لمتدرب واحد وبس واعطاه يوم كامل عشان يفكر وياخد قراره. بالليل هيو كان متردد يسيب صديقه العزيز، لكن شين قال له ينطلق في طريقه عشان يحقق حلمه لان الفرصة دي مش هتيجي تاني. بالفعل هيو راح عشان يتدرب مع الحرس الملكي، اما شين استمر في التمرين اكتر واكتر لانه عايز يثبت قوته للجميع وعايز يجتمع بصديقه هيو بأقرب وقت ممكن. وقوته زادت بشدة لدرجة ان صاحب المزرعة اتفاجئ منه وما كانش مصدق عينيه لما شاف الاوزان اللي بيرفعها، ده غير انه كان بيقدر يشق الحجر باستخدام سيفه الخشبي. وفي يوم من الايام بعد ما شن اهلك كل قوته في التدريب رجع الحظيرة عشان ينام ويستريح، لكنه اتفاجئ بخبط على الباب ولما فتح هيو صديقه العزيز وقع ما بين ايديه وهو غرقان في دمه. طبعا شين اتصدم وما كانش فاهم ايه اللي بيحصل. فهيو قال ان اخو الملك عمل ثورة وقتل كل الحراس لكنه قدر يهرب على اخر لحظة. بعد كده اعطى شين خريطة وطلب منه يتتبعها لان الملك محتاج مساعدته. في البداية شين فضل يبكي بشدة على صديقه العزيز وطلب منه يستجمع قوته ويقوم من جديد لكن بدون فايدة. وفي النهاية هيو مات. فشين اتعصب واخد سيفه وبدأ يجري وسط الغابة بأقصى سرعته عشان يتتبع الخريطة وينفذ وصية صديقه المتوفي. في الوقت ده اخو الملك الخاين سيطر على القصر وامر من كل الجنود يتتبعوا الملك ويقضوا عليه مهما كان الثمن. اما شين اتفاجئ ان مجموعة من قطاع الطرق حصروه من كل اتجاه، فاستخدم مهاراته الخرافية بمبارزة السيف وهزمهم بسهولة تامة. بعد كده اتبع الخريطة لحد ما وصل لخيمة وسط الظلام، واول ما دخلها اتفاجئ ان هيو قاعد ولسه حي. طبعا شين اتصدم وما كانش مصدق عينيه لان هيو مات على ايده، لكن بدون سابق انذار واحد من السفاحين ظهر وبدأ بالهجوم. السفاح كان عايز يقتل الشاب اللي يشبه هيو لان ده هو الملك الحقيقي. وهنا شين عرف ان مساعد الملك شغل هيو معاه عشان يستخدمه كطعم ويحمي الملك من السفاحين بسبب الشبه ما بينهم. طبعا شين اتعصب بشدة وبدأ في قتال السفاح لانه قتل صديقه هيو بدلا من الملك. للأسف شين اتمسك الطحن لان السفاح ماهر جدا، لكنه استجمع قوته من جديد واخرج غضبه وقدر انه يوجه ضربة قاضية ليه. بعد القتال الملك اعتذر لشين لانه استخدم صديقه هيو كطعم وتسبب في قتله، لكن شين ما قبلش اعتذاره وقال انه هيساعده عشان ينفذ وصية صاحبه المتوفي وبس. لما الملك وشين كانوا بيحاولوا يستخبوا من الجنود الخونة فجأة ظهر شخص لابس قناع غريب ووقفهم في الطريق. الشخص ده كان طفل يتيم عايش وسط الغابة اسمه كاريوكين، وعرض عليهم ان هيدلهم على مخبأ سري مقابل مبلغ مالي من الملك لما يسترجع السيطرة على الحكم. فالملك وافق على طلبه. بالفعل كاريوكين دلهم على كهف خفي بعيد عن الجميع، وفي وسط الطريق شين فقد اعصابه وبدأ يتخانق مع الملك لانه استخدم صاحبه هيو كطعم. وهنا الملك
قال انه عرف هيو ان حياته هتكون في خطر، واخبره ان السفاحين ممكن يقتلوه، ومع ذلك هيو وافق بسعادة وحس بالفخر. فشين اعصابه هديت لانه كان فاكر الملك خدع هيو واستدرجه بدون علمه. من هنا شين افتكر كلمات صديقه قبل وفاته، وقرر انه لازم يساعد الملك يسترجع الحكم ويحميه مهما كان الثمن، لان هيو لو عايش هيبقى فخور بيه. في الوقت ده اخو الملك الخاين كان هينفجر من الغضب، وفضل يهزق في اتباعه لانه ما كانش قادر يمسك اخوه. لكن فجأة الجنرال اوكي ظهر. اوكي هو اقوى جنرالات الجيش ومفيش اي حد يقدر يغلبه، لكنه للاسف خاين وعرض انه يخلص على الملك مقابل مبلغ مالي كبير. فاخو الملك وافق على طلبه وامر الجيوش تساعده في مهمته. اما شين والملك تتبعوا كاريوكن لحد ما وصلوا لمكان وسط الغابة، وهناك اتفاجئوا ان في شخص بيقذفهم بسهام مخدرة. الشخص ده واحد من السفاحين اللي اخو الملك ارسلهم، وبدأ بالهجوم بسرعة البرق. فشين اخرج سيفه وقاتل ببسالة، مع ان شين خبرته ضعيفة وسنه صغير، الا انه بيتميز بعزيمته الرهيبة وموهبته الخرافية، عشان كده قدر يتفوق على السفاح وهزمه في المعركة بعد عناء شديد. بس في النهاية اكتشف انه اتصاب بسهم مسموم في صدره وفقد الوعي. بعد ساعات طويلة شين فاق من الغيبوبة واكتشف ان الملك وكاريوكن اخرجوا السم من جسمه وعالجوه. وهنا الملك قال ان امله الوحيد في استرجاع السيطرة على المملكة هي انه يقابل الجنرال شوبوكن. شوبوكن جنرال وفي، ولو عرف ان الملك اتعرض للخيانة هيساعده وهيقاتل معاه ضد اخوه. تاني يوم الصبح كاريوكن والملك كانوا بيجهزوا معداتهم، لكن فجأة شين طلب منهم يوطوا صوتهم ويستعدوا للقتال لان في جنود قريبين منهم. واول ما الجنود دخلوا المكان بنعرف انهم مخلصين للملك وكانوا بيدوروا عليه طول الوقت. وهنا الجنرال شوبوكن ظهر اخيرا وفضل يعيط لانه خذل الملك وما قدرش يوقف اخوه الخاين عند حده. فالملك سامحه وطلب منه يستعيد تركيزه من جديد. في الوقت ده اخو الملك المجنون جهز الجيوش وكان عايز يغزو كل البلاد المجاورة ويبدأ حروب مع الجميع. ده غير انه كشف لجنوده ان معاه مقاتل مسخ ضخم جدا ووعدهم انه هيدمر اي حد يقف في طريقه. اما الجنرال شوبوكن وبقية الجنود استمتعوا بالاكل اللي كاريوكن طبخوا ليهم واستريحوا من التعب. لكن الملك سأل الجنرال عن مكان بقية اتباعه، فشوبوكن قال انهم بعد ما انفصلوا عنه الجنرال اوكي اظهر انه خاين وعمل لهم كمين وخلص على جزء كبير من الجيش. لكن بسبب شجاعة هيو وبسالته قدر انه يستدرج اوكي وجنوده وخلاهم يتتبعوه لانهم كانوا فاكرين ان هو الملك. طبعا شين حس بالفخر والسعادة لما سمع ان صديقه هيو بطل اسطوري، وقال للملك انهم لازم يتحركوا بسرعة عشان يرجعوا المملكة من جديد. وهنا الجنرال شوبوكن جات له فكرة ذكية وقال ان في قبيلة من المحاربين عايشين وسط الجبال انفصلوا عن المملكة من سنين طويلة، ولو قدروا انهم يقنعوهم بالقتال هيساعدوهم في معركتهم ضد اخو الملك. عشان كده كاريوكن استخدم معرفته بالجبال ودلهم على مكان القبيلة دي. واول ما وصلوا ليهم في محاربين مقنعين ظهروا فجأة وحصروهم من كل اتجاه. المحاربين دول كانوا بيتكلموا بلغة غريبة لكن كاريوكن فاهم لغتهم وطلب يقابل الزعيم الخاص بيهم. بالفعل قبيلة المحاربين اخدوا شن والملك وبقية اتباعهم ووصلوهم لقصر ضخم جدا وسط الجبال، وهناك الملك وقف وش لوش قصاد زعيم القبيلة اللي كان لابس قناع مرعب. في البداية الملك فسر له الموقف وطلب مساعدته، لكن الزعيم رفض وقال انهم انفصلوا عن المملكة من 400 سنة ومستحيل يرجعوا. فالملك وعده بكل الفلوس والاراضي اللي يعوزها مقابل مساعدته، لكنه استمر في الرفض. وهنا شين استخدم مهارته وهرب من الحراس. بعد كده قال لزعيم القبيلة ان اخو الملك مجنون لانه هيبدأ حرب على الجميع، ولو ما اتحدوش مع بعض كلهم هيموتوا في النهاية. وهنا زعيم القبيلة حس بشجاعة وثقة شن في نفسه ووافق على المساعدة اخيرا، لكنه لما كشف قناعه اظهر انه بنت جميلة. فشن والملك حسوا بالصدمة واحتفلوا مع بقية المحاربين لان المعركة هتبدأ قريب. بالفعل الملك وزعيمة القبيلة عملوا خطة ذكية جدا وقرروا انهم يستخدموا ذكائهم في هزيمة اخو الملك الخاين. ومن تاني يوم حراس القصر الملكي اتفاجئوا بجيش من قبيلة محاربي الجبل وهم بيقربوا عليهم، لكنهم ما كانوش جايين للقتال وقالوا انهم عايزين يعملوا معاهدة سلام ويتحدوا معاهم في الحرب. طبعا اخو الملك قال ان دي فرصة ما تتعوضش لان محاربي الجبل اقوياء جدا
جدا. وهنا بنعرف ان الملك وشن وبقية الجنود كانوا متنكرين في اقنعة محاربي الجبل ومنتظرين يدخلوا القصر الملكي عشان يبدأوا بالهجوم، لكن الحراس كانوا اذكياء وقالوا ان رئيسة القبيلة هي و50 مقاتل بس هم اللي هيدخلوا القصر، اما باقي الجيش هيستنوا بره. في النهاية الخطة نجحت، واول ما رئيسة القبيلة هي والملك وشن دخلوا من الابواب انتظروا الفرصة المناسبة وبدأوا بالهجوم، وقدروا انهم يغفلوا الحراس واحد ورا واحد، لكنهم اتفاجئوا ان في الاف الجنود ضدهم وهم 50 مقاتل بس. عشان كده رئيسة القبيلة والملك والجنرال شوبوكن راحوا في فريق، اما شن وكاريوكن راحوا لفريق تاني. رئيسة القبيلة والملك حاربوا كل الجنود في طريقهم عشان يشتتوا تركيزهم، اما شن وبقية محاربي الجبل اتسللوا من مكان سري لانهم عايزين يوصلوا لاخو الملك الخاين، لكنهم اتفاجئوا ان الحراس مستعدين ليهم وبدأوا بالقتال. في البداية شن واتباعه حاربوا ببسالة، حتى كاريوكن الصغير قاتل ودافع عن نفسه هو كمان. واول ما محاربي الجبل بدأوا يكسبوا، فجأة المقاتل المسخ اللي اخو الملك وراه للجيش ظهر وبدأ بالهجوم، ده غير انه كان بيتميز بحجمه الضخم وقوته الرهيبة، ونزل طحن في الجميع لدرجة انه حاصر شن وكان هيخلص عليه، لكن واحد من محاربي الجبل خاطر بحياته وانقذه على اخر لحظة. وهنا شن استجمع قوته وغفل المسخ وقدر انه يطعنه في رقبته لحد ما دمره تماما. اما رئيسة القبيلة اظهرت قوتها الرهيبة وساعدت الملك هو والجنرال شوبوكن في المعركة لحد ما وصلوا لساحة القصر اخيرا، وهناك اتغفلوا ونص اتباعهم ماتوا بالسهام. في البداية شوبوكن قال انهم لازم ينسحبوا وينجوا بحياتهم، لكن رئيسة القبيلة اظهرت خطتها الحقيقية، وهنا بنعرف ان المقاتلين اللي اتضربوا بالسهام لسه عايشين، وغفلوا الحراس بذكائهم وحصروهم من كل اتجاه، وبكده قدروا يسيطروا على اعدائهم مع انهم اكتر منهم في العدد. بالوقت ده اخو الملك كان حاسس بالقلق وفضل يكلم مساعدينه، لكنه اتفاجئ بشن هو وكاريوكن وبقية محاربي الجبل وهم بيقتحموا المكان. طبعا اخو الملك حس بالرعب وطلب مساعدة الجنرال ساجي. ساجي هو اقوى محارب سيف في المملكة ومفيش اي حد يقدر يقف في طريقه، عشان كده مسك محاربي الجبل خلص عليهم واحد ورا واحد وطلب من شن يهرب والا هيخلص عليه هو كمان، لكن شن ما استسلمش وبدأ بالقتال بدون توقف. للأسف ساجي سيطر عليه لأن عنده خبرة رهيبة وقوته ملهاش مثيل، ولما شن كان مرمي على الأرض ومتدمر بدأ يفتكر صديقه هيو وافتكر وعده ليه بأنه يساعد الملك يرجع للعرش، فاستجمع قوته ووقف ساجي عند حده. من هنا شن أظهر قوة رهيبة ملهاش مثيل ومسك ساجي طحنه لدرجة انه كسر سيفه وخلص عليه في ثواني، فأخو الملك خاف وقرر يهرب من المكان، لكنه أول ما وصل لساحة القصر اكتشف ان الملك وزعيمة القبيلة هزموا كل أتباعه، وهنا الملك نزل في أخوه طحن وعلمه الأدب لأنه تسبب في موت ناس كتير. أما شن وصل وحس بالفخر لأنه نفذ وعده لصديقه هيو، لكن فجأة الجنرال أوكي أقوى جنرال في الصين ظهر مع جيشه الضخم وحاصر المكان بالكامل. طبعا شن حس بالانبهار من هيبته الرهيبة، وفي البداية أوكي سأل الملك انت هتعمل ايه لو مسكت الحكم، فالملك قال انه هيوحد كل البلاد المجاورة وهيوقف الحروب وهيبذل اقصى مجهوده عشان يساعد الفقراء والضعفاء. فأوكي احترمه بسبب كلامه واظهر انه عايز مصلحة البلد وانه ما كانش خاين، ده غير انه دمر بقية اتباع اخو الملك بضربة خطافية واحدة بس. لكنه قبل ما يمشي شن قال انه في يوم من الايام هيبقى محارب قوي زيه، فأوكي طلب منه يقابله بأقرب وقت عشان يتدرب معاه ويعلمه اسراره لانه شاب شجاع وقلبه طيب. وده كان ملخص الفيلم. اشترك يا صديقي عشان توصلك اقوى الملخصات كل يوم، واشوفكم عما قريب باذن الله.